السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو جديد. فيديو الثاني، الجزء الثاني من تصحيح امتحان وطني موحد البكالوريا الدورة العادية 2019. الناس ديال الايكونومي، مادة الرياضيات، مسلك علوم اقتصاد ومسلك علوم تدبير محاسبتي. الجزء الثاني ديال الرياضيات كما وعدتكم نطرقوا ليه تدريجيا وغنشرحوه كيفاش غندرسوا هاد الدالة ايطاب باغ ايطاب. هاد لي دو بارتي غندرسوهم بالمنحنى، بدراسة التغيرات، باشتقاق، بلي زانتربريتاسيون، بكل شيء ليه. وان شاء الله نطرقوا داكشي بالتفصيل الممل لتعم الفائدة باذن الله. اولا ناخذ الجزء الاول وناخذ الدالة اللي عطاونا. Partie première partie, on considère la fonction numérique g de la variable réelle x définie sur R. On a défini sur R, c'est-à-dire que domaine définition est R, il y a moins l'infini plus l'infini. يعني نعتبر الدالة معرفة على R. x التي معرفة على R. وعندنا g de x هي ex exponentielle de x moins x. السؤال الأول calculer g prime pour tout x de grand R. يعني نحسبوا الشقاق ديال اكس. الا بغينا نحسبوا الشقاق ديال اكس، اول حاجه خصنا نديروها كنديروا داك الجزء ديال المنطق. قلنا بوغ اكس دو ار، يعني لكل اكس ينتمي الى ار كناخذوا جي بريم دو اكس كنكتبوا الداله اللي عندنا هي او اكس موان اكس، كنعاود نكتبها. بما ان او اكس موان اكس ما بيناتهم غير جمع او طرح، الا كان بيناتهم جمع او طرح كل حاجه ناخذوا لها الشقاق ديالها. ناخذ الشق ديال او اكس، الشق ديال اكس بوحدها، الشق ديال او اكس كتبقى هي نفسها، والشق ديال اكس هو واحد مع الاشاره نحتفظوا باشاره. دوك هذا هو الجزء الاول. السؤال الاول سهل، ولكن ما تنساوش كلك سوا اكس ابارتيان غران ار. السؤال الثاني étudier le signe de g prime de x sur r. هذاك الشقاق اللي حنا حسبنا، اللي هو حسبنا حنا جي بريم دو اكس عطاتنا او اكس موان 1، بغا ندير الاشاره ديالو، ندرسو لو سين ديالو. لو سين ديالو اش كنديرو؟ كناخدو ديك او اكس موان 1 ما كنديروش تساوي صفر، انتردي دير تساوي صفر سوا في الالين سوا في الاكسبو. ديرو ديريكتومون او اكس موان 1 اكبر او تساوي ولا اصغر او تساوي اللي بغيتو بجوجهم صحاح. وكندرسو المتراجحه وبيان لي زينيكواسيون. ميثود سامبل، كنخليو الاو اكس ا غوش supérieur ou égal moins 1 غتولي 1. كنخليوها عاود نعاود نكتبها او اكس supérieur 1. انا باغي اكس ما باغيش او اكس، دونك شنو هي الداله وشنو هي لا فورمول بيان لاسيس اللي غتعطيني الاكس ونحيد الاكسبو؟ فيما نسمع الاكسبو لا ريسيبروك ديالها اولا الداله العكسيه ديالها هو الالين. دونك كندخل الالين هنا، كندخل الالين هنا. ملي كندخل الالين الاو الاكس ما كتبقاش، الالين الاو ما كتبقاش عفوا، كتبقى لي غير الاكس. وهنا الين دو واحد في كالكولر هي زيرو. وبالتالي كندير جدول كنكتب جي بريم دو اكس او كنكتب ليهم او اكس موان زان بحال حقاش او اكس موان زان هي جي بريم دو اكس هي اللي خرجت لينا. كندير دومين ديفينيسيون قال لي هي ار، كندير بوان انولي او نقطه انعدام اللي هي زيرو. كنشوف هنا كاين دو ميثود باش نخرج. الا خدمت اكبر او تساوي، اكبر او تساوي كتعني انني الزائد غنحطها ملي غيكون الاكس كبر من الزيرو، يعني غنحطها هنا. والعكس هنا، اولا بطريقه اخرى شوفوا الاكسبونونسيال، الا كان الاكسبونونسيال موجب حطوا على اليمين موجب وعلى اليسار سالب، ولكن هذه غير بشويه اجتهاد. اما بالشرح اكزاكت هو كنقولوا اش الرمز خدينا اكبر او تساوي، دونك على اليمين غيكون موجب وعلى اليسار سالب. كون خديت اصغر او تساوي غتخرج ليا موان هنا وهنا بلس هنا. دونك انا اش درت؟ يلاه درست الاشاره ديال جي بريم دو اكس كيف طلبوا ليا étudier le signe de g prime de x. السؤال الموالي calculer g de 0 et dresser le tableau de variation de g. Le calcul des limites aux bornes n'est pas demandé. يعني قلنا نحسبوا جي دو زيرو ورسموا جدول التغيرات، اما حساب النهايات غير مطلوب. السؤال هذا يكفيني نزيد عليه غير هنا كتبوا جي دو اكس، ندير هنا تناقصيه وهنا تزايديه ونحسب جي دو زيرو كنرجع للداله فيما كاينه اكس نحيد نحط بلاصه زيرو، عندي او اكس غتولي او زيرو
موان إكس موان زيرو زيرو هي واحد. نجينا ونحط واحد. لي ليميت اللي قالنا ني با دوموندي هما اللي ما نحطش هنا. النهايات غير مطلوبة، ما قالش نحسبوها ما نحسبوهاش. وهذا هو الطابلو د فارياسيون اللي بغاو. والسؤال الثاني سؤال جوج بي. السؤال جوج بي آخر سؤال في بروميير بارتي. On déduire que pour tout x de R, J de x supérieur ou égal à 1. يعني اترافير هاد الطابلو د فارياسيون ولا بانطلاقا من جدول التغيرات كيبان لي انه تناقصيه تزايديه. الا كانت تناقصيه تزايديه نديرها بلغتين بجوج. ملي كتكون الداله تناقصيه تزايديه كنقولوا اترافير لو طابلو د فارياسيون on consiste que g de x ماشي g prime de x g de x admet une valeur minimum. يعني تناقصية تزايدية فالور مينيموم. إلا كانت تزايدية تناقصية ماكسيموم. فاش في الزيرو اون زيرو هاد زيرو. إلا قلنا فالور مينيموم كنقولو دونك جي دو إكس ما تنساوش كيل كي سوا إكس أبارتيان غرانتيغ جي دو إكس سوبيريور إيكال جي دو زيرو. هاد جي دو إكس كبر أو تساوي جي ديال زيرو. بما أن جي ديال زيرو هي واحد راه هي اللي بغاو هما أنا نلحق لها. يكفيني جي دو زيرو sachant que جي دو زيرو علما أن جي دو زيرو كتساوي واحد. دونك كيل كي سوا إكس أبارتي كنرجع لهم السؤال اللي عطاوني على شكل جواب. هذه هي بروميير بارتي اللي عطاوكم وطريقة سهلة ما فيهاش شي حاجة صعيبة. غنمشيو للجزء الثاني. الجزء الثاني اللي بغيتكم تنتبهوا مزيان لأن الجزء الثاني فيه دي بياج وبانطلاقا من الجزء الأول نقدر نخرجوا الجزء الثاني. بالنسبة للدوزيام بارتي عطاونا on considère la fonction numérique f de la variable réelle x définie sur R. donc كي يقول لك définie sur R donc كيعطيك مجموعة التعريف هي R. بما ان الاول مجموعة التعريف R ديالو بيان سور الثاني يكون مجموعة التعريف R ديالو. هنا définie دونك عطينا دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون f de x. ولا فونكسيون f de x عطينا f de x est égal x plus 1 facteur ولا facteur e moins x plus x moins 1 x moins 1 بين قوسين او درتوها بين قوسين او لا بين قوسين بحال il soit CF la courbe f sa courbe représentative dans un repère orthonormé OIG يعني معلم منضم متعامد. قال لك نعتبر الدالة f المعرفة على R هي f de x كتساوي x plus 1 e moins x زائد e x moins 1 والمنحنى منضم متعامد OIG. حنا كنعرف أول سؤال عليه نقطة. montrer que la limite x tend vers moins l'infini f de x est égale à moins l'infini et calculer la limite x tend vers moins l'infini f de x sur x. donc أول حاجة بداو بروميير بارتي غنمشيو دوزيام بارتي في لا كيسيون واحد. بالنسبة للبروميير بارتي فقط خصكم تعرفوا واحد الخصائص بروميير بارتي. هاد لي ليميت خصكم ضروري تعرفوهم. ليميت بلس لانفيني ديال او اكس كيساوي بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني او اكس على اي سي كيساوي بلس لانفيني. ليميت موان لانفيني ديال او اكس سي زيرو. ليميت موان لانفيني اكس او اكس سي زيرو موان. علاش زاد زيرو موان؟ الا كانت في حالة هاد اكس او اكس كاينه في المقام عرفوا راه زيرو موان، كاينه في البسط راه زيرو، ما كاين لا موان لا بلس. انا عندي السؤال اللي قالوا لي première question montrer que la limite x tend vers moins l'infini. donc يعني خصني نعرف لا ليميت ديال موان لانفيني. ليميت ديال موان لانفيني او اكس سي زيرو. انا غنمشي بالتدريج بشويه غنخرجوها. دونك في الصيغه ديال السؤال باش يكون جواب 100% صحيح كنكتبوا لهم لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني اف دو اكس ايت ايغال لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني وكنكتب الداله اللي عطاوني اللي هي هذه. يكفيني نعوض هنا اكس نعوضها بموان لانفيني. غنديروها هنا باش تفهموها مزيان. لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني غنحسب اكس بلس 1 وغنحسب او موان اكس. هذه بوحدها نعطيوها موان لانفيني ما فيهاش مشكل. المشكل عندنا هنا فيما تبان ليا لانفيني وعندي داله حدوديه مضروبه في الاكسبونونسيال او في الين كنحسب كل حاجه بوحدها. اكس بلس 1 سي لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني. نورمالمون كناخذوا الاكس اللي عندها اكبر اس بلو دوغري. دونك هاد الاكس نعوضها بموان لانفيني تبقى موان لانفيني. اش كتعني؟ ان اونتر بارونتيز عطاتني موان لانفيني. غنمشي او موان اكس. انا باش نحسب لا ليميت ديال او موان اكس اول حاجه خصني نحسب الاس ديالها. يعني خصني نحسب لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني ديال موان اكس. كناخذ الاس هو الاول
غير هاد الاكس بوحدها غنعوضها بموان لانفيني، وهاد المواه والمواه غتعطيني بلوس لانفيني. يعني موان اكس في موان لانفيني كتساوي بلوس لانفيني. وكنجي انا هنا دوك لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني او موان اكس، الا كان الاس ديالو بلوس لانفيني كيبقى بلوس لانفيني، الا كان الاس كيعطيني موان لانفيني كنعطيه زيرو. بما انه بلوس لانفيني غيعطيني بلوس لانفيني، دوك ما نعطيه الزيرو حقاش ما عطانيش موان لانفيني. موان اكس عطاتني بلوس، غتبقى بلوس لانفيني. وغنرجع للخاصيه هي اللي درت لكم من هنا. ليميت اكس طونفير موان لانفيني اكس بلس 1 او موان اكس موان 1 تساوي موان لانفيني. ولكن خص ضروري لي زانتربريتاسيون تاع لي جوستيفي لا ريبونس. كار لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني ديال اكس بلس 1 هادي نوت بارونتيز كتساوي اكس ليميت اكس طونفير موان لانفيني ديال اكس، دوك كناخد اكبر اس اللي هي موان لانفيني. وعاوتاني لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني ديال موان اكس كناخد هادي اللي في الاس، حقاش الاكسبونونسيال كناخد الاس ديالها. خرجت بلس لانفيني تبقى بلس، خرجت موان لانفيني غتساوي زيرو. بما ان خرجت لي بلس لانفيني دونك الاو ديال موان اكس تبقى بلس لانفيني، واخا كاينه موان هنا راه الاس عطاني بلس. ومني غنشوف هادي موان لانفيني وهادي بلس لانفيني، موان لانفيني في بلس لانفيني، الا جي نشوف هنا موان لانفيني بلس لانفيني هي موان لانفيني، دونك هادو بجوج اكس بلس ان فاكتور او موان اكس عطاتني موان لانفيني، وهاد الاكس نعوضها بموان لانفيني. دونك موان لانفيني موان لانفيني سي موان لانفيني هي اللي انا ديجا درت لكم هنايا وعطيتكم التعليل ديالها. وفي الاخر نقولوا دونك لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني اف دو اكس كتساوي موان لانفيني. اذا ليميت موان لانفيني كتساوي موان لانفيني. الا حسبت لانفيني وعطاتني لانفيني ما كاينش ما كايناش واحد لانتربريتاسيون ريال هنا. يعني شنو؟ ما عنديش تاويل هندسي. التاويل الهندسي الاقرب ليها هو خصني نحسب اف دو اكس على اكس. داكشي علاش هما عطاوني كالكولي لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني اف دو اكس على اكس. انا ملي نمشي نديرها لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني اف دو اكس على اكس كنعاود نكتب لا ليميت اكس طونفير موان لانفيني كنعطيهم داكشي اللي بغاو عاد نشوف. اف دو اكس هي درت الفوق اكس بلس 1 او موان اكس بلس اكس موان 1 هي هاد اكس موان 1 درتوها بين قوسين او بدون بين قوسين صحيحه على اكس لينا هي اللي درت. دونك انا عندي بسط مقام. انا باش ما نتجنب التعميل نتجنب شي صيغه اخرى كل حاجه نعطيها مقام ديالها. دونك يعني بحال كتشوفوا هنا اكس بلس 1 او موان اكس غنقسمها على اكس، و اكس على اكس و موان 1 على اكس، كل حاجه نعطيها مقام ديالها حقاش هذه كامله على اكس لان بيناتهم جداء. اكس بلس 1 تقول لي علاش هاد الاكس حطيتها تحت الاكس بلس 1 وما حطيتهاش تحت الاو. ديما هاد الاكس حطوها تحت الداله الحدوديه، ما تحطوش تحت الالين وما تحطوش تحت الاكسبو. ما تحطوش تحت الاكسبو. امتى كنحطها تحت الاكسبو؟ الا كنت كنحسب بلس لانفيني. الا كنت كنحسب موان لانفيني احسن حاجه حطوها تحت الداله الحدوديه لا فونكسيون بولينوم. درتها وغنجينا اكس على اكس موان زا على اكس هي درت هنا. هادي نخليها كما هي اكس على اكس كنعرفوها هي واحد، 5 على 5 اي حاجه كتقسم على نفسها هي واحد، واحد على اكس كما هي. دوك انا كنعرف عدد على لانفيني زيرو. عدد على لانفيني يعني ليميت اكس تساوي الى لانفيني سواء بلس ولا موان لاي عدد واخا يكون هذا العدد زيرو. عدد على لانفيني كتساوي زيرو هي اللي عندي هنا واحد على اكس ديال موان لانفيني دوك سي زيرو. واحد عدد ما فيش اكس دوك ما خلق لي حتى مشكل. غنجي هنا اكس بلس 1 على اكس كما تشوفوا هنا كيف حسبتها اكس بلس 1 على اكس طونفير موان لانفيني كناخد اكبر اس على اكبر اس غتعطيني واحد. يعني اونتر بارونتيز هذه كامله تعطيني واحد وهذه انا ديجا حاسبها هي حاسبها هنا بلس لانفيني. دونك يعني هاد اف دو اكس على اكس كامله تعطيني بلس لانفيني هي اللي كتبت لكم هنا. دونك بلس لانفيني ملي كنحسب اف دو اكس على اكس وكتعطيني بلس لانفيني ديريكتومون كنحسب اف دو اكس على اكس ليميت اكس طونفير لانفيني سوا بلس ولا موان اف دو اكس على اكس وكتعطيني بلس لانفيني. اش كندير؟ كنشوف لي زانتربريتاسيون وهي اللي قال لي انتربريتي جيومتريك لو ريزولتا اوبتوني. لو ريزولتا اوبتوني هي اخر حاجه حسبنا اف دو اكس على اكس ديال موان لانفيني عطاتني بلس لانفيني. اش غندير لها؟ سهله وغنرجع. دوك لي زانتربريتاسيون هنا ضروري ما تعقلوا عليهم وتحفظوهم. ملي كنحسب الميت لانفيني كتعطيني لانفيني خصني نحسب اف دو اكس على اكس ميم لانفيني فين حسبتها. هذيك اف دو اكس على اكس في هادشي اللي عندنا حنا عطاتني لانفيني
دونك اف دو اكس على اكس ما عطاتنيش زيرو، ما عطاتنيش عدد يخالف زيرو، دونك عطاتني لانفيني. وغنجيو غنكتب لهم هاد لانتربريتاسيون سي اف ادمي ان برونش بارابوليك فوزيناج لانفيني، يعني فين حسبتها؟ او ديريكسيون او ايغراك، او ايغراك هو لوردوني. اللي نفرض خرجت ليا زيرو راه نفسها سي اف ادمي ان برونش بارابوليك فوزيناج لانفيني او ديريكسيون او اكس، يعني سي اف فرع الجميع اتجاهه، اتجاهه اللي كيتبدل، اتجاه محور افاصيل او اكس، محور اراتيب او ايغراك، كيتبدل غير الافاصيل بالاراتيب. هي اللي جيت انا وكتبت لهم هنا تيل كو لا ليميت اكس تون فيغ موان لانفيني اف دو اكس الى اكس ايغال ا بلس لانفيني اون كونسيست كو سي اف ادمي برونش بارابوليك فوزيناج موان لانفيني حقاش حسبناه في موان لانفيني، او ديريكسيون او ايغراك حقاش خرجت ليا لانفيني. كون خرجت ليا زيرو غندير او اكس وندير هنا لابسوس، ولكن عطاتني لانفيني ندير او ايغراك اوردوني. هذا هو الانتربريتاسيون. نمشيو للسؤال الموالي. السؤال الموالي دوني انتربريتاسيون اللي درنا دابا غنمشيو لا ليميت الثانيه، لا ليميت بلس لانفيني ولا ليميت ديال اف دو اكس ناقص اكس موان زان. ناخدو لا ليميت ديال بلس لانفيني، هادي غنحسبها لكم لا ليميت اكس تنفيغ بلس لانفيني. سي لا ليميت اكس تنفيغ بلس لانفيني كناخد الداله اللي عطاوني اكس بلس 1 او موان اكس بلس اكس موان زان، هادي حيدتها بين قوسين، بغات ديرو الاقواس ديرو، بغات تحيدو حيدو، محقاش با د بروبليم، بغات تكتبو كتبوه. هي لا ليميت اكس تنفيغ غتقول لي علاش نشرطيها. اول حاجه كنعوض اونتر بارونتيز عطاتني بلس لانفيني، الا جيت نعوض غير الاس بوحدو، الا جيت لا ليميت اكس تنفيغ بلس لانفيني بغا نحسب ديال او موان اكس، كما قلت لكم ليكسبونونسيال اول حاجه كنحسب هاد ليميت هادي، دونك لا ليميت اكس تنفيغ بلس لانفيني موان اكس، هاد اكس بوحدها غنعوضها ببلس لانفيني مع هاد الموان غتعطيني موان لانفيني حقاش جداء بيناتهم بلس هما موان لانفيني. موان لانفيني ملي غنجي هنا تخيلوا هاد موان اكس رجعها موان لانفيني، كنرجع لي زاسوس اللي عندي موان لانفيني. راه هاد الخصائص غير كيقول لك بلس لانفيني، دونك هاد الاكس لاحظوا لي هاد الاكس هادي عطاتني بلس لانفيني، الا كان في الاس ديال بلس لانفيني كتبقى بلس لانفيني، كان في الاس ديال موان لانفيني كتعطي زيرو. هي دي حنا اللي طرقنا لها ملي حسبنا موان اكس عطاتني موان لانفيني، دوك الاس ديال موان الاس ديال الاكسبونسيال عطاتني موان لانفيني، دوك موان لانفيني راه هي زيرو. هي اللي جيت وبسطت لكم هنايا عطاتني زيرو، وهادي نعوضها بلس لانفيني، دوك سو بلس لانفيني ملي كنشوف اونتر بارونتيز عطني بلس لانفيني، والخارج عندي زيرو. بلس لانفيني في زيرو فورم انديتيرميني، لو فورم انديتيرميني زيرو في لانفيني، لانفيني على لانفيني، و بلس لانفيني موان لانفيني، اولا موان لانفيني بلس لانفيني، وعندي زيرو على زيرو. حنا اللي صادفناه دابا هو زيرو في لانفيني، هاد لانفيني واخا يكون موجب او سالب، هي اللي عندي هنا بلس لانفيني في زيرو، دونك لانفيني في زيرو فورم انديتيرميني. ولا كان فورم انديتيرميني في الاكسبونسيال اسهل حاجه النشر، يعني او موان اكس نضربها في اكس، او موان اكس نضربها في واحد، اكس في او موان اكس هي او موان اكس، واحد في او موان اكس هي او موان اكس، هادي تبقى اكس موان زان. خاصيش قالوا لي انا خدمت بهادي هي عطاتني زيرو، دوك خصني نلحق الاكس او اكس، هادي اللي عندي في الاس خص يكون عندي مضروب فيه الاكس او اكس اللي عندي الفوق خص يكون لتحت. انا اش عندي موان اكس، دوك هادي خصها تكون موان، باش نخدم موان فقط نخدمها بالاشاره، درت موان بحال قلت موان في الموان هي بلس، بحال هنا كاينه بلس، وهادي نخليها كما هي وهادي كما هي، دوك هادي سيغ موا تعطيني زيرو لان الخاصيه اش كتقول ليا اكس او اكس هي زيرو، هادي تعطيني زيرو هيا، وهادي حتى هي غتعطيني زيرو حقاش يلاه حسبناها، وهادي نعوضها بموان لانفيني، هادي نعوضها بلس لانفيني عفوا وتعطيني بلس لانفيني. انا عطيكم التعليل، غنوريكم التعليل، ما كاتب لكم التعليل انا هنايا باش تعرفوا كيفاش. السؤال الموالي ماشي السؤال الموالي، نفس السؤال كيقسموا على جوج، ليميت اكس تنفيغ بلس لانفيني اف دو اكس ناقص اكس موان زان. هاد اكس موان زان اونتر بارونتيز راه هو الايغراك، هو الايغراك اللي غتشوفوه هنايا،
علاش كيقول لك اكس موان زا هو الايغراك اللي كيعطيوكم هنا في ليكواسيون اللي كيقولوا لكم واش اوردوني واش اوبليك اكسيتيرا. حنا نشوفوها اف دو اكس ناخذها منشوره. انا باقي خدمت بلس لانفيني عطاتني فورما ديتيرميني، حقاش الا خديتها هكا تبقى فورما ديتيرميني. بور ريزودر هاد فورما ديتيرميني، باش نحيدو هاد فورما ديتيرميني كناخدها اخر ايطاب اللي خديت. دوك خديتها منشوره، دوك ناخدها انا منشوره. هي اف دو اكس، اف دو اكس حد هنا اف دو اكس عندي موان كما كتشوفوا هنا، موان عامل اكس موان زا، موان في اكس هي موان اكس، موان زا هي بلس ان، هي اللي درت انا هنا موان اكس بلس ان. اكس و موان اكس و اكس تختزل، واحد وناقص واحد تختزل، وهادي يلاه حسبناها قلنا هادي كتساوي زيرو وهادي كتساوي زيرو. دونك اف دو اكس ناقص فاكتور ناقص بين قوسين اكس موان زا كامله عطاتني زيرو. ملي كنحسب انا اف دو اكس ناقص اف دو اكس اكس طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس ناقص هذاك الايكغيك راه هو اكس موان زا. الا عطاك زيرو عرفوا اوبليك يعني سامبتوت اوبليك يعني مقارب مائل. هذاك ايكغيك اللي عطاو اللي هو في ا اكس بلس بي هي اكس موان زا، هي اللي درت انا، هي درت هنا قالك انتربريتي لو ريزولطا تيل كو لا ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني اف دو اكس موان راه هادي اللي اونتر بارونتيز راه هو ايكغيك عطاتنا زيرو في ملي حسبنا ليميت. On dit que CF admet une asymptote oblique voisinage plus l'infini فين حسبتو d'équation. l'équation ديالو هو داك اللي entre parenthèses اللي هو y moins 1. فوالا السؤال الموالي عندي لا ديريفي. montrer que pour tout x de r f' de x est égal. هنا طردوا الباب شويه. فوالا انا بغيت نحسب لا ديريفي والداله اللي عندي هي هذه x moins x plus 1 e moins x plus x moins 1. هذه هي لا فونكسيون اللي عطاوني. دونك يعني الشقاق ديالها بريم. انا اش عندي هاد x plus 1 e moins x دونك كتسمى u fois v. نخدمها بوحدها باش تستوعبوها مزيان. انا خديت هنايا هذه هي الداله اللي عطاوني، انا باغي ندير لا ديريفي. دونك الا درت هنا اف بريم دونك هذه كامله خصها تكون في اف بريم. سيتادير شوفوا لي يعني x plus 1 e moins x هادي جوده x plus 1 مضروبه في e moins x. دونك هاد x plus 1 كتلعب الدور ديال u وال e x كتلعب الدور ديال v u fois v. دونك u fois v خاصيه. دونك هادي غندير ليها بريم. عندي x غندير ليه بريم موان 1 غندير ليه بريم. غنجي هنا غندير بلس نخلي هادي ابار. الشقاق ديال x هو واحد، الشقاق ديال اي عدد هو زيرو. كيبقى لي هادي او فوا في. او فوا في يعني داله في داله. الشقاق ديالها اش كندير كنكتبها جوج المرات او في كندير زائد او فوا في. الا درت الشقاق ديال او ما نعاودوش ليها كندير الشقاق ديال في هي او بريم في زائد او في بريم. الاو هي اكس بلس 1. دونك انا اش غندير غنجي ندير اكس بلس 1 هي او بريم اكس بلس 1 او موان اكس زائد نعاود نكتب اكس بلس 1 او موان اكس. هاد او موان اكس كتلعب الدور ديال في. غندير زائد واحد. هاد الواحد كتبتو هنا حق الشق ديال اكس هو واحد. الشق ديال واحد هو زيرو لا داعي باش نديرو غير ناقص زيرو. غندير زائد هادوك اللي حدا البلس اللي هما او موان اكس و اكس بلس 1 خليهم كما هما. دونك هادو هما اللي غندير لهم لا ديريفي. لا ديريفي ديال اكس واحد، لا ديريفي ديال واحد سي زيرو. بحال قلتي بحال قلنا واحد زائد زيرو هي واحد. دونك لا داعي باش تكتب واحد. اكس بلس ما نديرش لا ديريفي تبقى كما هي او موان اكس. اي اكسبونونسيال باش نديرو الشقاق ديالها كنديرو الشقاق ديال الاس. كنعرف لا ديريفي ديال موان اكس هي موان زا. ها هي موان زا غنضربها في الاكسبونونسيال نفسه لان الشقاق ديال او ا اكس اول حاجه كندير الشقاق ديال الاس وكنضربها في الاكسبونونسيال نفسه. هي اللي درت انا هنا. دونك موان اكس الشق ديال موان اكس هي موان زا ونخلي الاو كما هي وما ننساش زائد واحد تساوي كتبان لي او موان اكس او موان اكس ولا نكتبها مزيان او موان اكس. هاد الموان وهاد البلس غتولي موان وغندير اكس بلس 1 واحد في او موان اكس تبقى هي او موان اكس. هاد زائد واحد كتبان لي او موان اكس او موان اكس نقدر نعمل بها او موان اكس نحل القوس.
إلا عملت او موان اكس اش عندي هنا بحال اللي قلنا هنا مضروبة في واحد، يعني إلا حيت او موان اكس الأولى غتبقى ليا واحد، إلا حيت او موان اكس الثانية تبقى ليا ناقص عامل اكس بلس ان، وغنشر هاد الناقص، الناقص في الاكس ناقص اكس ناقص واحد ناقص واحد، وندير زائد واحد هنا، واحد وناقص واحد هتمشي، غتبقى ليا ناقص اكس او ناقص اكس زائد واحد. انا غنشوف باقي ما لحقش داكشي اللي بغاو او اكس جي دو اكس على او اكس. انا تقول لي هنا ما كاينش المقام، الا قلت لكم او ناقص اكس مثلا نسميو هنا نديرو عدد مثلا خمسة، خمسة او موان اكس راه هي خمسة على او اكس، يعني هذا الا كان الاس ديالو سالب نزلو المقام الاس يولي موجب، يعني غنجي هنا هاد ناقص اكس كيلعب الدور ديال خمسة، غنديرو ناقص اكس على او موان اكس غتنزل المقام تولي او اكس وزائد واحد تبقى كما هي، وغنوحد المقام واحد ها هي موجبة ناقص اكس واحد غنضربها في او اكس غتساوي ليا يكفي نوحد المقام، واحد في او اكس هي او اكس ناقص اكس، حقاش ناقص اكس المقام ديالي هي او اكس، وغنشوف او اكس موان اكس هي اللي عندي انا، او اكس موان اكس هي جي دو اكس، وغنجيو غندير جي دو اكس على او اكس. هي الصيغه اللي انا درت لكم هنا نفس الشرح، غير انا درتها في التفصيل الممل باش تفهموها، نفس الطريقه، وفي الاخر تقول لهم دونك وبالتالي او دونك مهما يكون اكس ينتمي الى ار كل كو سوا اكس ابارتيان غراند ار اف بريم دو اكس سي ايغال جي دو اكس سير او اكس، اف بريم دو اكس كتساوي جي دو اكس على او اكس. فوالا السؤال الموالي سؤال 3 بي اون ديدوير كو اف est strictement croissante، كيفاش غنبينو ان اف تزايديه قطعا، يعني تزايديه قطعا على ار كرواسونت. حنا ديجا خرجنا نديرها بالفرنسي وبالعربيه اف دو اكس ستريكتومون كرواسونت، حنا ديجا بينا بان كيلكو سوا اكس ابارتيان ار اف بريم دو اكس عطاتنا جي دو اكس على او اكس، دونك كنقول لهم ان لو سين دو اف بريم دو اكس سي لوي دو سين دو جي دو اكس، لان ليكسبونسيال كنعرفوها موجبه قطعا، دونك تبقى لي خصني نعرف اشاره ديال جي دو اكس، الا عرفت اشاره ديال جي دو اكس غنقولوا بان اف بريم دو اكس موجبه، هي اللي قلت لكم هنا لو سين دو اف بريم دو اكس اي سيلوي دو جي دو اكس كار ليكسبونونسيال supérieur strictement zéro. sachant que لاحظوا لي علما ان كنرجع لاخر سؤال الجزء الاول اللي هو هذا جي دو اكس لقيناها كبر او تساوي واحد، وكبر او تساوي واحد سيتادير راه كبر قطعا من زيرو، واحد راه كبر قطعا من زيرو، هي كناخذها كما هي sachant que علما ان، عذروني صحاب العربيه و سميتو هادو فرونسي نحاول نهضر بالعربيه وداكشي اللي قلت بالعربيه حاولوا تكتبوه نتوما بالعربيه، وتمنوا التوفيق ان شاء الله لكلشي. نكمل quel que soit x appartient grand R g de x supérieur ou égal à 1، يعني جي كما ما يكون x ينتمي الى غير بهاد الصيغه ديال المنطق اللي كنقول صحاب العربيه والفرنسي يكتبوها بحال هكا، جي دو x قلنا بانها كبر او تساوي واحد، الا كانت كبر تساوي واحد فان جي دو x كبر قطعا من زيرو، دونك واحد كبر قطعا من زيرو، الا كانت جي دو x هاد جي دو x اللي عندي في البسط كبر قطعا من زيرو و اكسبونسيون اصلا كبر قطعا من زيرو، كتعني ان اف بريم كبر قطعا من زيرو، هي اللي قلت هنا équivalent là signifie que f' de x supérieur strictement 0. Voir la question de C première partie. question juge C آخر سؤال في الجزء الأول. والطابلو دو فارياسيون واش غديرو؟ كنديرو اف بريم دومين ديفينيسيون هي الاولى موان انفيني بلس لانفيني، ما كاينش انعدام، قلنا على ار كامله راه تزايديه قطعا، غنديرو تزايديه قطعا، ليميت ديال موان انفيني عطاتني موان انفيني، ليميت بلس لانفيني، وهذا هو الطابلو دو فارياسيون اللي طلبوا لينا في السؤال الثاني، درسي طابلو دو فارياسيون. سؤال 3 سي. دونك دابا نمشيو 3 دي، سؤال 3 جيم او 3 باء او الف باء جيم. دوني ليكواسيون دو لا طونجونت او بوين لابسوس زيرو، يعني قال لك اعطي معادله الممس في الاوفسول زيرو، معادله الممس. معادله الممس عندها واحد الصيغه، معادله الممس كنرمزو ليها بالتي، هي لا طونجونت معادله الممس، كنديرو دو بوين. معادله الممس هي اف بريم غنحطها خاويه اكس موان بلس اف. غتقول لي هاد الفراغ اش دير فيه؟ هذاك النقطه اللي عطاوني قال لي 0 0 0 0، دونك خصني نحسب اف بريم دو 0 و اف دو 0. انا اف بريم يلاه خرجتها، اف بريم قلت هي جي دو اكس على او
او اكس. دونك الا قلنا اف بريم دو زيرو يكفيني هاد الجي، هاد اكس نعوضها بزيرو تولي جي دو زيرو على او الزيرو. هي اللي درت انا، هي اللي غتشوفوا هنا. هادي معادله المماس اف بريم دو زيرو عامل اكس، يعني هاد الزيرو زيرو هنا كيكون الاكس. تقدر تكون واحد جوج ثلاثه، اي نقطه، اي افصول عطاوك تحطو في هاد البلاصه زيرو، تحطو العدد اللي عطاو. اف بريم انا ديجا حاسب اف بريم دو اكس، عطاتني جي دو اكس على اكس كما كتشوفوا. كانت هنا اكس رجعتها زيرو، والجي دو زيرو راه ديجا حاسبها هي واحد، حاسبها في الجزء الاول اولا نعاود نحسبها ماشي مشكل. اف دو زيرو هاد الداله اللي عندي انا، الداله اللي عندي هنا ها هي اف دو اكس، نعوض بالزيرو هنا. زيرو زائد واحد او زيرو، ما ديروش ناقص زيرو، ديرو او زيرو حقاش زيرو ما هو سالب ما هو موجب، زائد زيرو ناقص واحد، نعوض الاكس بالزيرو، نحسب على حاسبه، الا حسبتها تعطيني زيرو. وبالتالي غنرجع لهادي اف بريم دو زيرو عطاتني واحد، ها هي عامل لي اكس ناقص زيرو، اكس ناقص زيرو ها هي، زائد اف دو زيرو لي زيرو هي هادي، وغنشر واحد في اكس هي اكس، دونك تي هي ايكغيك كتساوي اكس، هي معادلة المماس، هي ليكواسيون دو طونجونت في لابسوس زيرو في الافصول زيرو. السؤال الموالي ليكواسيون دو طونجونت، résoudre l'équation f de x est égal x moins 1. حل المعادلة f de x كتساوي x moins 1. دونك هنا عطاوكم واحد السؤال بطريقة غير مباشرة، راه هي بحال هنا عطاوكم لا بوزيسيون، يعني الوضع النسبي. الوضع النسبي اش كنعرفوا عليه؟ الوضع النسبي، الوضع النسبي كنعرفوا الا قلنا كنحسبوا f de x ناقص y هو الوضع النسبي. الى الخارج خرج لي موجب كنقول ان السي اف يوجد فوق y، او السي اف اون هو دو y. الى كانت سالب العكس، سي اف اون با، يعني سي اف تحت ايكغيك اللي هو دلتا، او كيفاش كيسموه المستقيم دي ولا دلتا. انا هنا كنحل هذه كتساوي زيرو. هنا اش داروا ليا؟ قالوا لي اف دو اكس كتساوي ايكغيك، هذيك الايكغيك اللي عندي راه هو اكس موان 1، راه بحال قالوا اف دو اكس كتساوي اكس موان 1. دونك بحال بغاو يرجعوكم الخاصيه ديال الوضع النسبي، هي اللي انا غنشرح نبسط لكم شويه بشويه وردوا معايا البال. دونك ريزورد ليكواسيون، لان حل المعادله اف دو اكس كتساوي اكس موان 1. دلتا راه هو المستقيم، هو دغوات ديكواسيون، هاد دغوات ديكواسيون هو المستقيم. دلتا هو مستقيم المعادله ديالو y يساوي اكس موان 1. كناخدو اف دو اكس موان y، كيف كتبتها لكم تكافئ اف دو اكس موان y عندي كنعوض هي اكس موان 1. الا كانت الموان الاي خدوها بين قوسين، علاش؟ باش ما تخطئوش في الاشاره. انا خديتها اف دو اكس هاهي، اف دو اكس هذه كامله اف دو اكس هي اكس بلس ا او موان اكس بلس اكس موان 1 ناقص ايكغيك هي اكس موان 1، هاهي ناقص هاهي الايكغيك، كتبان لي اكس موان 1 اكس موان 1، هذه موجبه وهذه سالبه، دونك كامله غتمشي، هذه كامله غتمشي لان عددان متقابلان، غتبقى لي غير هذه. دونك انا هذه فيما نحسب اف دو اكس ناقص ايكغيك خصني ندرس الاشاره، داكشي اللي غيبقى ليا بقات ليا اكس بلس ا او موان اكس، دونك نديرها تساوي زيرو، هي اللي قلت لكم انا هنا تساوي زيرو. خصني ندرس الاشاره، باش ندرس الاشاره كندير الاولى اكس بلس ا تساوي زيرو، او ولا او موان اكس تساوي زيرو. ليكسبونونسيال جوج الحوايج، ما عمرو ما يساوي زيرو، وما عمرو ما يتنعدم، ما عمرو ما يساوي زيرو، يعني امبوسيبل باش نلقاو ليكسبونونسيال. كنعرفوا ليكسبونونسيال موجب قطعا، دونك هادي غنتجنبوها، يعني امبوسيبل نخرجوها، كتبقى لي غير هادي واحد بشي جهه اخرى تولي ناقص واحد. دونك الانعدام كاين في ناقص واحد. اف دو اكس الحل ديالها ليكواسيون دو طونجونت، يعني قلت لكم دونك لو بوين دانترسيكسيون، يعني هاد النقطه اللي كتنعدم فيها اف دو اكس موان ايكغيك كتعطيني نقطه التقاطع ديالاش ديال دلتا اللي هو ايكغيك يساوي اكس موان 1 والمنحنى اللي هما اللي طالبين ليا هما في السؤال 3 او. ريزورد ليكواسيون، انا حليت المعادله عطاتني ناقص واحد، ناقص واحد هذاك ناقص واحد باش تفيدني. ونكمل السؤال. on déduire les coordonnées du point d'intersection de la courbe f et de la droite delta، يعني هذاك الانعدام راه هو نقطه التقاطع الانترسيكسيون ديالاش ديال دلتا اللي هو y يساوي x موان 1 والسي اف والمنحنى اللي بغاوهم معايا. هي اللي جيت انا، يعني انعدام اللي عطاك نقطه اللي عطاتنا ناقص واحد هو الحل، يكفيني نحسب الصوره ديالها. دونك لو بوين دانترسيكسيون اي موان 1 اف دو موان 1، يكفيني نحسب يعني نقطه التقاطع هي ناقص واحد وصوره ناقص واحد، نحسبوا صورة ناقص واحد فيما كاينه اكس نعوضوها بناقص واحد. الخارج اللي غيعطيكم هو الارتوب، هو الايكغيك،
هاد ناقص واحد هو الإكس وهذا هو إيكغيك. دونك لو بوان دانترسيكسيون دو اف دو إكس إلى دغوات دلتا اي موان 1 موان 2 بالعربية، وبالتالي نقطة تقاطع سي اف أو اف دو إكس والمستقيم دلتا هي ناقص واحد وناقص جوج. نمشيو للكيسيون سويفونت. مونطري كو بور تو إكس appartient R f prime. يعني بغاونا نحسبوا المشتقة الثانية دوزيام ديريفي. باش نحسبوا دوزيام ديريفي كنحسبوها على قبل جوج الحوايج، يا اما تقعر المنحنى يا اما نقطة انعطاف. تقعر المنحنى لا كونكافيتي، نقطة انعطاف بوان دانفليكسيون. غنشوف انا السؤال الموالي عطيني بوان دانفليكسيون ما عطينيش كونكافيتي، دوك كنستعملوها غير في بوان دانفليكسيون. اول حاجة نحسبوا نقطة انعطاف، نحسبوا الشقاق الثاني عفوا. باش نحسبوا الشقاق الثاني كنقولوا اول حاجه حنا ديجا حسب الشقاق الاول ونا ديجا كالكولي بروميير ديريفي كنقولهم كيل كو سوا اكس ابارتيان اون سي كو لا اون ا كيل كو سوا اكس ابارتيان ما يكون اكس ينتمي الى ار. حنا ديجا حسبنا اف بريم دو اكس عطاتنا جي دو اكس على اكس، حسبناها في لا كيسيون 3 ا هي جي دو اكس على اكس ديجا عندي. دونك هي اللي نعاود ليها الشقاق. واسهل حاجه في دوزيام ديريفي خذوها الجي ما تاخذوهاش منشوره، خذوها الجي بحال هكا. كيف نبين لكم دابا؟ كنبين لكم بهذه الطريقه. وهاد جي دو اكس على او اكس نشرح لكم بواحد الطريقه وحاولوا تشدوها بشيء ما. الا قلنا جي دو اكس على او اكس هذه كتسمى او على في، كندير او على في. بغيت نرجع او فوا في كندير جي دو اكس. هاد او اكس غتطلع البسط، الا طلعت البسط فقط هاد الاس يتبدل لي الاشاره بما انه ما حداه والو يعني بلس، يعني جي دو اكس غنضربها في او موان اكس غتولي او فوا في. وبهذه غنسهلها بطريقه سهله جدا هي اللي غتشوفوا ليا هنايا وغتردوا معايا البال. انا قلت لكم هنا اون دوطخ فاصون يعني بطريقه اخرى ممكن نديروا هاد الكتابه بكتابه اخرى. يعني هاد اف بريم هاد جي دو اكس على اكس ممكن نكتبوها جي دو اكس فوا او موان اكس. انا خدمت او موان اكس جاتني سهله، نخدمها بجي دو اكس على او اكس غتجي سهله ولكن غتجي شويه طويله. انا خديتها او موان اكس دوك خديتها او فوا في. كيف خدينا او بريم في زائد او في بريم دوك كنكتب جي دو اكس او اكس جوج المرات كما كتبها لكم زائد كنكتبها جوج المرات بيناتهم زائد. كندير الشقاق جي دو اكس كنضربها في او موان اكس، كندير جي دو اكس كنضربها في الشقاق او موان اكس حقاش ما درتش لها الشقاق في الاول. دونك لا دي جي دو اكس لا ديريفي ديال جي دو اكس انا ديجا حاسبها في الاول. لنفرض ما حاسبهاش ناخذها جي دو اكس انا عندي يا اكس موان زا هي اللي لقينا او اكس موان هي اللي لقينا او اكس موان زا. لا ديريفي ديال جي دو اكس يا او اكس موان زا هذه نكتبها كما هي. جي دو اكس يا او اكس موان اكس هي اللي عندنا في الداله الاولى. الشقاق ديال او موان اكس كندير الشقاق ديال الاس هو ناقص واحد، ها هو واحد ما كنكتبوش وكنخلي الداله كما هي. لا لاحظتوا كاينه او موان اكس او موان اكس. عملت او موان اكس الا حيت او موان اكس الاولى غتبقى ليا او اكس موان زا هي اللي كاتب في الاول. الا حيت او موان اكس الثانيه غتبقى ليا واحد الموا هي موا كتبها ليا هنا تبقى ليا او اكس موان اكس. دونك هاد الموا غندخل على او اكس تبقى او موان اكس موا على موان اكس هي بلس اكس هي اللي عندي هنا. ملي غنحيد او موان اكس او اكس او اكس غتمشي تبقى ليا موان زا غتبقى ليا اكس موان زا اللي عندي هنا هي اللي بغاو همايا نخرج هي اللي بغاو او موان اكس عامل اكس موان زا او موان اكس عامل اكس موان زا بطريقه سهله. الا خديتوها هكا راه ماشي خطا راه هي صحيح، غير هي شوفوا الطريقه اللي كتجيكم سهله غتجي شويه طويله شيئا ما طويله. غنقول لهم دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان grand R f seconde de x est égal à e moins x facteur x moins 1. منين كنحسبوا اي ديريفي كيف ما كان ديريفي الاولى او الثانيه ضروري كندرسوا الاشاره. كنعرفوا حنا باش ندرسوا الاشاره ديال الشقاق كنشوفوا ليكسبونونسيال كنعرفوا موجب قطعا. تقول لي كاينه موا هنا واخا تكون موا ليكسبونونسيال سوبيريور ستريكتومون زيرو موجب قطعا كتبقى لي اكس موان 1 هي اللي قلت انا اون سي كو كيل كي سوا اكس ابارتيان ار اف سكوند كناخذوا الجواب اللي عندنا. دونك لو سين دو اف سكوند دو اكس سي لوي دو سين دو اكس موان 1. علاش لان اكسبونسي موجب قطعا اشاره اف سكوند المشتقه الثانيه اشاره اكس موان 1. اكس موان 1 تساوي 0 كنعيدها حقاش ما كاين لا اكس بو لا والو غندير تساوي 0. ولا كانت الاكس بو لا الين كنديرو كبر او تساوي غتنعدم ليا في واحد ناقص واحد تولي واحد. يعني واحد و اف دو واحد
هذاك الانعدام اللي عطاني كيف درنا قبل لانترسيكسيون موان 1 موان 2، هنا اي انعدام كيعطيك كتحسب الصوره ديالو. بما ان المشتقه الثانيه انعدام ديال المشتقه الثانيه، فالصوره ديالو هي نقطه انعطاف. دونك بوان دانفليكسيون هي واحد وصورة واحد. يكفي نحسب صورة واحد. اف دو واحد فيما كاين اكس نعوضها بواحد. الدالة اللي عندي هي هادي. نحيد واحد، نحيد اكس نعوضو بواحد. جاوب لي غيعطيني هو اللي غنكتب ليهم. غتعطيني جوج موان زان تقريبا 0.7. ناخدوها 0.7 ناخدوها هي تقريبا واحد، ولكن ناخدوها 0.7 لان ما ترسموش منحنى، لان المنحنى هما عطاوكم منحنى مرسوم، لا داعي باش ترسموه، ديجا راسم لكم منحنى. نمشيو السؤال الموالي. السؤال الموالي montrer que هادي درناها، درنا point d'inflexion dans la figure ci-dessus. la figure هو المنحنى. في المنحنى سي اف la courbe représentative de f sont repère dans le repère OUG، يعني le repère orthonomie منظم متعامد منظم متعامد. سؤال 5A on utilise une intégration par partie، يعني باستعمال المكاملة بالأجزاء. l'intégration par partie مكامل الأجزاء. بين أن montrer que هاد التكامل كيساوي لي او موان 3 سيغ. ها غنمشي بشوية، نمشيو بشوية وغنشوفو مكامل الأجزاء. عندي موان زان وعندي اكس بلس خديت المعطى اللي عطاوني اكس بلس او موان اكس دي دو اكس هي اللي عطاوني. انا اين فوا عطا مكامل الاجزاء كنشوف مكامل الاجزاء. الا كانت فيها ليكسبونونسيال كناخذ ليكسبونونسيال هو في بريم، غنخدمها بوحدها باش تبان. مكامل الاجزاء اللي عطينا هي هادي. الا كانت عندي ليكسبونونسيال ناخذها ديريكتومون هي في بريم. هذيك اللي مضروب في ليكسبونونسيال هي اكس بلس كناخذها هي اي. العكس الا كانت الالين، في حالة كانت الالين ناخذها هي الاو، واللي مضروب فيه ناخذه هو في بريم. الا كانت هنا او خصني او بريم. دوك الشقاق من او ل اي بريم، دوك الشقاق ديال اكس هو واحد، الشقاق ديال واحد هو زيرو. دوك لان واحد زائد زيرو هي واحد. هنا في بريم دونك في لانين الاولى كندير الشقاق، لانين الثانيه كندير الاصليه وبيان لانتيغراسيون. كندير الاصليه. شنو الاصليه ديال او موان اكس؟ الاصليه ديال اي او اكس كيف ما كان النوع ديالها كنكتب او اكس، وهذاك اللي مضروب في الاكس كننزلو المقام. كان موجب نزلو موجب، كان سالب نزلو سالب، ما بدلوش. انا اش عندي؟ كانت في بريم تولي في عندي او موان اكس. نورمالمون انا غندير المقام الاكس مضروب في ناقص، وناقص اش بحال قلنا ناقص واحد، بحال درت ناقص واحد ما كنكتبوهاش، يعني نقدر ندير ليها هي ناقص او موان اكس. يعني واحد ما كتكتبش ناقص نطلع انا تولي هذه هي ناقص او موان اكس. وكنجي وكندير ناقص واحد كندير او فوا في، او فوا في. دونك اللي ما فيهمش اشتقاق هي او و في كنضرب في بعضياتهم نخدموا بين قوسين اكس بلس 1 او موان اكس. هاد المواه. السؤال الموالي غنحسبوا لانتيغرال بار بارتي كما فرضوا لنا ونوتيليزيو اون انتيغرال بار بارتي بحساب مكامله بالاجزاء. بين ان مونطري كو هاد التكامل هذا بين ناقص واحد هذه كما شفتوها كاينه في الداله، قالك بين انها كتساوي او ناقص 3 على او. حنا نخرجوا بشويه وغنشوفوا لانتيغرال بار بارتي او مكامله بالاجزاء. خدموها بطريقه سهله. الا كانت عندي مكامل الاجزاء كيبان لي ليكسبونونسيال فيها كناخذ نمشي ديريكتومون ليكسبونسيون نحطو في في بريم، والاو هي اللي كتاخذ اكس بلس 1. العكس الا كانت الالين هي اللي غناخذها او، اللي مضروب في الالين هو اللي ناخذو في بريم. علاش؟ لان ليكسبونسيال من اسهل الدوال نلقاو لهم الاصليه ديالهم. الاصليه ديال ليكسبونسيال كنخليها كما هي هاي او موان اكس، ولكن كنقسم على هذاك اللي مضروب في ليكسبونونسيال هو موان اكس. الاشتقاق ديال موان اكس هي موان زان. بما ان هاد الكتابه غير صحيحه الواحد ما كنكتبوش المقام، دوك هاد الموان غنرجعها هنا غتولي بحال هكا موان او موان اكس. بالنسبه لنا اكس بلس يكفيني ندير الشقاق ديال اكس. الشقاق ديال اكس هو واحد، الشقاق ديال واحد هو زيرو. دوك كنحيدهم كنمشيو كنديرو او فوا في.
ناقص او بريم فوا في. يعني هادي او في في ناقص هادي في هادي. ملي غنضرب او بريم في في غنعاود نرجع ل او موا اكس باش تجيني طريقه سهله. انا نترجم هادي اون فا ترادوير هاد لي ريزولت. عندي او فوا في، او سي اكس بلس 1 بين قوسين الخوت ديما مضروبه في ناقص او موا اكس. انا غندير او موا اكس ناقص ما درتهاش غنديرها هنايا هي الاولى، حقاش الجداء ديما حط الناقص هي الاولى. ناقص واحد واحد تكامل بين ناقص واحد وواحد. عندي او بريم في في، او بريم، او بريم هي واحد في في، في هي هادي ناقص او موا اكس. اذا لاحظتوا معايا ناقص وناقص هي زائد، هادي ساليتها نكتبها كما هي ما غنبدلهاش. ناقص وناقص هي زائد، واحد في او موا اكس تبقى ليا هي او موا اكس، وما نساش التكامل ناقص واحد واحد، وما نساش دي دو اكس، ما نساوش دي دو اكس. دي دو اكس سيتادير راه باقا ديريفي باقا مشتقه. دابا غنشوف او موا اكس كنرجع لهنا، او موا اكس هي اللي انا خرجت هنا هي دي الاصليه ديالها. دونك كنجيو نحل معقوفه وحده، غنكتب هذه اللي عندي اللي هي اكس بلس 1 او موا اكس. نكتبو كما قلنا نكتبو هاد اكس بلس 1 او موا اكس، وما نساوش ردوا البال الاشاره. عندي هنا زائد، ها هي غنديرها زائد، هاد زائد هي اللي درت. او موا اكس شنو هي الاصليه ديال او موا اكس ولا بريميتيف ديال او موا اكس؟ هاد او موا اكس الاصليه ديالها هي هادي اللي مأطر عليها، ناخدها كما هي وغنسد المعقوفه حقاش لقيت الاصليه ديالها واحد. انا بغيت نخليها هكا مزيان، بغيت نعملها احسن حاجه نعملها كتب لي او موا اكس او موا اكس باش نسهل عليا الحساب. او موا اكس عامل، الا حيت او موا اكس من هنا الاولى غتبقى لي الناقص عامل لي اكس بلس او الناقص. حاولوا تدخلوها هنايا، الناقص في اكس هي ناقص اكس، ناقص واحد هي ناقص واحد. الا حيت انا او موا اكس هنا غتبقى لي ناقص، وشنو هو العدد اللي غنحط؟ هو ناقص واحد. ناقص واحد واحد سدو معقوفة نديرو ناقص واحد واحد، يعني هي او موا اكس. عندي موا اكس موان زا موان زا هي موان دو. غنسهل عليا الحساب بطريقة سهلة. دابا اش باقي ليا؟ غنحسب فيما كاين اكس نعوضها بواحد، غتعطيني او موان زا حيت ايش حطيت بس واحد موان زا موان دو. كنحسب الصورة الاولى اللي هو واحد، كندير ناقص باش ما نخطاش اشاره، نحل القوس فيما كاين اكس نعوضها بموان زا هنا هي او. هاد المواه ها هي موان زا، ها هي بلس 1 عامل هاد المواه ها هي موان زا موان دو. غنجي نحسبو او موان زا تبقى او موان زا، موان زا موان دو هي موان 3. غنجي هنا ندير موان 3، عندي ناقص نحسب هادشي بين قوسين موان موان هي بلس، هادي بالكالكول غتعطيكم موان زا مع هاد موان هي بلس، دوك غتعطيكم بلس 1 او اس موان زا او اس واحد، او اس واحد حقاش موان والموان هي واحد تساوي. عندي هنا واحد او موان واحد او على بويسونس هي او. دوك بحال اللي قلتي 5 على بويسونس هي 5 بلا ما نكتبو واحد، غير بالشرح باش تفهموا واحد اش كتعني، ولكن واحد لا داعي باش تكتبوها. قالت لي هنا ناقص 3 او موان زا. بغيت نقارن هاد الجواب بالجواب اللي عطاوني. او عندي او كاينه ناقص 3 كاينه، وقلت لكم في واحد السؤال قبل الا كانت او موان اكس وعطيتكم مثال ديال 5 اش كندير؟ كنخلي العدد كما هو. هاد الخمسة اللي هو ناقص 3 هنا كندير قسمة، هاد او موان اكس تنزل المقام تولي او اكس، يعني او موان اكس ندير هي او كما هي ناقص 3 كما هي. هاد او موان اكس غنزلها المقام او ناقص واحد تولي او اس واحد، واحد لا داعي باش نكتبوها، وغنلقاو الجواب اللي بغاو هما بغاونا نوصلوا ليه او ناقص 3 على او. Dernière question, calculer l'aire de la partie assurée de la figure. يعني نحسبوا المساحة حيز اللي مخدش، يعني حساب مساحة الحيز المخدش ما بين ناقص واحد وواحد.
ما بين ناقص واحد واحد غنشرحها لكم. تقول لي هنا كاين واحد الإكراك مقارب مائل، كاين واحد الإكراك وكاين المنحنى. دوك المنحنى فوق الإكراك. اش كتعني؟ الا كان المنحنى فوق إكراك، الا كان المنحنى يعني الساف فوق دلتا، او الساف اون هو دو دلتا، المنحنى فوق المنحنى فوق المستقيم. اش كتعني؟ كتعني ان اف دو اكس ناقص الاكراك كبر من زيرو. الا كتكبر من زيرو يعني انها موجبه. يعني غنجي نشرحها لكم هنا. ليغ دو لا بارتي اشوري يعني مساحه الحيز المخدش اللي محصور بين ناقص واحد وواحد. ما بين ناقص واحد وواحد هنا كاين منحنى فوق محور الافاصيل، هنا تحت محور الافاصيل. لنفرض كون ما كانش هاد الاكراك، غتكون خدمه اخرى. غنخدموا الجزء الاول غنديروا ناقص اف دو اكس، والجزء الثاني غنديروا زائد اف دو اكس. الاول ما بين ناقص واحد وزيرو، يعني غندير تكامل ما بين ناقص واحد وزيرو ناقص اف دو اكس، غندير زائد الثاني ما بين زيرو وواحد اف دو اكس مساج دي دو اكس. هذه في حاله كون ما كانش اكراك. بما انهم داروا اكراك يعني في حاله درسنا لا بوزيسيون، يعني الوضع النسبي اف دو اكس ناقص اكراك. وبما ان السي اف فوق محور السي اف فوق دلتا اللي هو اكراك يساوي اكس موان زان، كتعني ان اف دو اكس ناقص اكراك كبر من زيرو، يعني موجبه. يعني يكفيني ندير غير لا فالور ابسولي، يعني القيمه المطلقه، يعني ندير غير القيمه المطلقه بين ناقص واحد وواحد. من غندير القيمه المطلقه بين ناقص واحد هي اف دو اكس ناقص اكراك، انا ديجا حاسبها. غتبقى ليا غير اكس بلس ان او موان اكس، والاكراك عارفينها هي اكس موان زان دي دو اكس. وغنشوفو حنا في الاول ما عطيناش الوحده، قالوا غير او اي جي، ما عطاوناش الوحده. غنديرو يونيتي ا يو ا. و اف دو اكس ناقص اكراك ديجا حاسبينها هي هادي يو ا. اف دو اكس ناقص اكراك هي اللي يلاه حسبناها دابا، يلا حسبناها في اخر سؤال. ها هي x بلس 1 او موان x، هي هذه هي او موان 3 سور او. غنجيو غناخدها بالقيمه المطلقه او موان 3 سور او يو ا. بما ان او موان 3 سور او خدوها على هذا الشكل بلا ما تاخدوها، عطيوهم بالفصيله ولا بفصيله، مهم كتبتوهم بجوج صحيح، لحقتو هنا صحيح. علاش خديت قيمه مطلقه؟ اف دو اكس ناقص اي كبر قطعه من زيرو، كار سي اف اي او دوسو دو دلتا، يعني سي اف فوق دلتا. وهذا هو التصحيح ديال امتحان ديال العلوم الاقتصاد رياضيات 2019 دوره عاديه علوم اقتصاد مسلكيها، يعني علوم اقتصاد او تدبير محاسباتي بجوج. وكما كتشوفوا راه امتحان في المتناول، غير شويه التركيز. اتمنى لكم التوفيق لاصحاب السيسيون ان شاء الله 2019 2020. التوفيق ان شاء الله ليكم كاملين، وما تنسوش تابوناو في الشين. خليكم على خير، النجاح ان شاء الله.